الطماع يقضي عليه الكذاب. صحاب الفيسبوك راه غيجي هذا ال message، وبالنسبة للناس اللي يلاه بغاو يديروها راه غيجيوكم هذا ال message فحال هذا. قد النصب باش كيديو الصفحات الفيسبوك. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان؟ نتمنى لكم الاخوان الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. كيف كتشوفوا الاخوان، غادي ندير لكم فيديو جديد ان شاء الله اليوم، واحد المعلومة جديدة. كاينين الناس اللي عارفينها وكاينين الناس اللي الصراحة ما عارفينهاش. كيف كتشوفوا دابا في الفيسبوك ولا ربح في الفيسبوك، بزاف الاكثرية الدراري كيديروا الصفحات في الفيسبوك. بما انني كالاخوان كانت عندي واحد ال page ديالي كنت درتها في 2018، وكنت ديك الساعة صراحة ما مسوقش ليها، كنحط غير فيديوهات هكاك وطلعت مزيان، طلعت فيها les abonnés بزاف. ولكن اللي اكتشفت الاخوان في من 2018 دابا كانوا شي messages كيجيوني في الخاص الصفحة ما كنجاوبهمش، حيت انا داك الشيء ديال الاشهارات وداك الشيء ما كندير اشهار لحد. كيطلعوا ديك الميساجات ديال les faux comptes الفيسبوك، كتلقى واحد داير faux compte وكيصيفط ليه في فيسبوك على اساس راه نصرانية من ميريكان. فاش كتدخل عليا ديك النصرانية الفيسبوك تصيفط ليه في الخاص، غنخلي لكم ال message اللي كيجيني هو هذا الاخوان. وبالنسبة اللي داير صحاب الفيسبوك راه غيجي هذا ال message، وبالنسبة للناس اللي يلاه بغاو يديروها راه غيجيوكم هذا ال message بحال هذا، ومنهم بزاف الميساجات بحال هادو الاخوان. طريقه النصب باش كيديو الصفحات الفيسبوك، والطماع يقضي عليه الكذاب. هذه هي الطريقة الاخوان باش كيديو الصفحات الفيسبوك. المهم انا غنكمل لكم فيديو. هما دابا مساخط الوالدين فاش كيدخلوا عندك الخاص على اساس كتدخل عندك الخاص على اساس هي نصرانية من ميريكان وعندها مشروع خصها اللي يدير ليها الاشهار، ما لقات كاع ما تصيفط غير انت باش دير ليها الاشهار. تما فين غتعرف داك الشيء واش غير كذوب اصلا، faux compte ما دايرش وجهه حقيقي. المهم كتصيفط لك في الخاص الصفحة الفيسبوك، هما اش كيقولوا لك؟ كيقول لك اودي راه الصفحة ديالك مزيانه، راه غادية مزيان، راه فيها المشاهدات، داكشي علاش صيفطنا ليك. دابا راه عندنا واحد المشروع بغينا اللي يدير لنا الاشهار 5000 دولار السيمانة. انت فاش كتسمع 5000 دولار السيمانة كتقول صافي راه غناني الله، صافي الا درت الاشهار هادو راه غنشد 5000 دولار في السيمانة، كل سيمانه 5000 دولار راه مخيرة. تما فين كيتصيدوا بزاف الدراري، صافي كيبقاو غاديين معاك في المعلوم في الميساجات، يا اما كيكملوا معاك في الخاص ديال الصفحة ولا كيطلبوا لك الواتساب. المهم كتبقى غادي معاهم شوية بشوية بشوية باش يشرحوا لك. كيقول لك ضروري خصك تعطيني admin. مثلا انت عندك صفحة الفيسبوك تعطيه admin، هو يولي admin في الصفحة يتحكم فيها. غير كتعطيه admin الصفحة ديالك مشات. وحتى الا ما قبلتيش ال admin كاينه طريقه اخرى باش غيديوها. الا درتيها نتايا كيصيفطوا لك واحد الرابط، والرابط اصلا ما مكتوباش فيه يوتيوب ولا فيسبوك، يعني واحد الرابط ما معروفش، بحال دوك الروابط اللي كيصيفطوا الدراري بيناتهم الا بغيتي تربح التعبئه ولا بغيتي دير ولا بغيتي دير. فاش كيجيك داك الرابط كيقول لك cliquer على هذا الرابط باش تشوف المنتوج اللي غدير لينا ليه الاشهار. انت كتكليكي على الرابط اللي صيفط لك، الصفحة ديالك كطير. وفاش كطير الصفحة كيقطعوا عليك، كيبلوكيوك، وكيوليو هما يتحكموا في الصفحة ديالك، كيوليو يحطوا فيها شي فيديوهات ما فيهم ما يتشاف. والناس اللي كيعرفوك فاش كيدخلوا الصفحة ديالك يشوفوها وكيشوفوا دوك الفيديوهات اللي كتحط، كيتصحاب لهم واش انت اللي كتحط دوك الفيديوهات، ما فراسهمش باللي الصفحة راه تسرقات. وشحال من واحد تسرقات ليه الصفحة فيها 200 الف متتبع، 500 الف، مليون، كل واحد كيفاش. بهذه الطريقة هذه وبهذا المسخط هذو اللي كيصيفطوا في الخاص، يعني الا لقاوك نتوما راه الصفحة ديالك كتمشي، لقاوك مطور راه كيصيفطوا حتى يعياو. انا بعدا بالنسبة لي انا راه عندي الصفحة ديالي في فيسبوك من 2018 ما عارف حتى واحد. هذوك الميساجات كيجيوني من 2018 2019 وما كنتسوقش ليهم كاع، ما كنجاوبهمش. كيجيني ال message بحال هذا كنبلوكي في البلاصة، ما كندير اشهار حد ما ندير لحد اصلا. ديك الصفحة درتها هكاك، جاب الله شي حاجة هي هذيك، ما جابش الله ماشي بالضرورة نربح منها. وكيف كتشوفوا الاخوان هادشي اللي كاين، يعني الطريقة باش كيديو الصفحات الفيسبوك. وراه بزاف الناس كنعرفوا انايا مشاو لهم الصفحات ديالهم غير بهذه الطريقة اللي عاودت لكم دابا في هذا الفيديو هذا. ونتمنى الاخوان يعجبكم هذا الفيديو وتبارطاجيوه وخليونا الاراء ديالكم في التعاليق. تهلاو الاخوان، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.